واحد. خلاص اطلع. خلاص ما فهمت ولا فهمت، ما لي شغل. خلاص اطلع خلاص. لما اقول ثلاثة الذي يبدأ قبل ثلاثة يطلع برا. خلاص بسم الله الرحمن الرحيم. واحد. الو مايك تيستينج. 2 2 3. الله ما شاء الله. خلاص فاز. وين الجائزة؟ جوائز وين يا شيخ؟ مرسلين. في جائزة يا أخي، يستاهل هذا الولد. طب خذ بس بارك الله فيك. جيبوا فريق ثاني. خلاص انتهوا. اخرج يا استاذ. عبد الله يبغى يشارك. ممكن الشيخ اسماعيل نحصل الخيط خيط دور اي شيء. تخلف يلا عبد الله يا استاذ. ايتني 5 فقط 5 يا استاذ. خلاص يا خنسر. يلا البقيه يرجعون بس فقط يا اخوان. ارجع بس لا ما يصير. خلاص ارجع الذي ورا. خلاص ارجع ورا بس الان هذاك خلاص. لما بقول لك ثلاثة اللي يبدا قبل هذا خلاص يطلع برا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه يستعين. ما شاء الله تبارك الله. هناك اللعبة جديدة يا اخي. يلا 1 2 3. الله ما شاء الله. قوي جدا في ومن شر النفاثات في العقد. مرة ثالثة. جيب المناديل كمان. في اشياء اخرى. ارسل احد. طيب يلا. لا انت شاركت قبل. ما شاركت. 5 البقيه يرجعون. يلا ارجع يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله. يا اخي اخوان عجيبين هؤلاء ما شاء الله. عندهم مهارات عجيبه. خنساب هذا ما في كلاشينكوف يا اخي كذا تجرب. لا هذا ما يصير تجرب. شوف خنساب تكتيك عجيب يا اخي. 1 2 3. चलो जल्दी صغار ارجع ورا. يلا تعال يا ولد تعال. اطفال الصغار تفضلوا. هذا ما شاء الله. طيب صغار 2 3 4 5 تفضل تخلف जब टीम कहेंगे उसके बाद जब तक ना कहे फुलाना नहीं वरना बाहर चले जाओगे। और मालूम क्या करना है, जो फोड़ना है इतना फुला फूट जाए। या तो तुम ही लोग कूद जाना। 1 2 3 4 5 बस ठीक। चलो बिस्मिल्लाह। क्या नाम है तुम्हारा? 1 2 3 الله ما شاء الله عليك. يلا اجل يلا يا ولد. وين الجائزة؟ مرسلين جائزة.
والله هذا الولد يستاهل. نفخ جد. عافية عافية. شجاع. تستاهل. خلاص يلا وين الذي شارك؟ أنت شارك؟ نعم. لا خلاص اثنين بس. يلا الآن كمان نبغى فريق ثاني. تخلفوا डोर कोई ला पीछे सकता है? पीछे तुम में से कोई डोर ला सकता है? ये लिएगा सबसे तेज जो डोर लाएगा उसको बहुत अच्छा इनाम देंगे। जल्दी लेकर आओ। धागा डोर धागा जाओ जल्दी से। 10:30 बहुत तेज। जाओ लेकर आओ चलो पहुंच गया। الآن لعبة جديدة. لأن ما في بالونات كثير. كيف الشباب انبسطتم؟ نعم الحمد لله. ما شاء الله. مين الجاب الأول؟ وين هذا ذهب أستاذ الشيطان؟ زفر الأستاذ زفر مبتكر ومبدع ومخترع كأنه يعني عالم بمعنى ساينتست. سبحان الله. طيب يا شباب لازم تتكلم العربي. نعم. ما اسمك؟ ابن جمال ابن جمال جمال؟ نعم. ما شاء بجواري الله. فرمان بجواري فرمان نيبالي. ساكن أنت في الندوة؟ نعم. ما شاء الله. وأنت ايش اسمك؟ حافظ جيد. ما اسمك؟ ما تعرف بالعربي السلام عليكم؟ يدرس بالعربي هو في قسم التحفيظ. وين الطلاب من قسم العربية؟ لا عربية؟ أنت عربي؟ عربي معلوم؟ تتكلم؟ ما في مشكلة؟ مشكلة قليل المشكلة. شوي مشكلة ما في. قرقر كثير ما في مشكلة. والله يحتاج الولد. وين الشيء؟ وكذلك لك جائزة كمان بعدين. والله ما شاء الله تبارك الله يا شباب. ارجع ورا. هذا لا ليس هكذا. الشيخ عبد الودود يعطي واحد. انا اشارك لا اعطي احدا. الله. الشيخ يعطي واحد. خلاص 5. يلا لا ليس هذه اللعبة هكذا مختلفة. يلا يا شباب تعالوا. شيخ اسماعيل هذه اللعبة يا اخوان نربط في ارجلكم. شيلوا الأحذية. شيلوا الأحذية. يلا ابعدوا يا شباب ابعدوا. يلا يا شباب نربط هذه البالونات في أرجلكم. فهمتم؟ ونحدد دائرة. داخل الدائرة تكون هذه المجموعة كاملة. فحاول أن تفجر بالونة واحد ثاني، والذي يخرج منه سالما صحيحا بدون التفجيرات سيفوز إن شاء الله فوزا كبيرا. يلا يا شباب. لا نربط فيه. اسكت بلاوتو. ليس بكثير. بس ليس بكثير وإلا يفجر بسرعة يا شيخ. قليل أقل. أيوة أقل. بس وإلا يفجر بسرعة. هذه لعبة جديدة. شيل لحظة يا شباب. أعطوني مساحة. واحد يسوي دائرة. وضوء يا شباب. عبد الله وين المرسلين والشباب؟ سوي دائرة. قول دائرة سوي. جيب لي أي شيء سوي دائرة. طيب شيء موجود تونه. مرسلين تعال بسرعة يا مرسلين. छोटा है और बड़ा पीछे अब्दुल्ला पॉज कर दें. امشي. نعم نبدأ يا شباب. بسم الله. ترى هذا طويل جدا.
طويل الخيط طويل، خفف. لا طويل، خفف. أي نعم. يلا ابتعدوا يا شباب، ابتعدوا. خلاص ما في. لا وسع الدائرة دي، هذه الدائرة وسع. और पीछे बच्चों, और पीछे, अरे और पीछे हो जाओ, और पीछे हो। عبد الله ما تلعب؟ هذه اللعبة جديدة. لا ترى يا شيخ طولت حق، ما يكون طويل، لا بأس. يلا بسم الله نبدأ. يلا شباب ابتعدوا، ابتعدوا. شيل الحذاء يا شيخ، ما تلبس. اي نعم. طيب نبدأ. حاولوا كسر تفجير بالونات الآخرين. واضح؟ يلا اسرع، ابدأ بسم الله. 1 2. في الحلقة بس المشكلة الخيط ما هو قوي، هذا المفروض يكون الخيط أقوى. خرج لكن من فاز؟ ما شاء الله فاز فعلا هو. أعطيه المنديل، منديل يا شيخ. ما رأيكم عن هذه اللعبة؟ تريدون أن نستمر ولا نترك؟ نستمر لمثل هذه. المشكلة الخيط، الكرة. يلا طيب الكرة نبدأ. يلا يا شباب انزلوا. طيب في سؤال قبل ذلك، سؤال مهم جدا. لماذا تلعبون؟ هل للمتعة والترفيه؟ لأن كما ذكرت لكم آنفا في الحافلة بأن أي لعبة التي تلعبها لأجل الترفيه والتمتع هذا قد كرهه كثير من العلماء. والشيخ ابن عثيمين رحمه الله يقول إذا كان اللعب ليس فيها رياضة بدنية فلا يجوز. فهمتم؟ فلماذا تلعبون؟ للياقة البدنية وللرياضة وليس للتمتع. فإذا كنت تلعب للرياضة فلا تجادل ولا تخاصم ولا تسب أحدا. فهمت كيف؟ أظهروا خلق المسلمين، أخلاق المسلمين، روح الرياضة، سبورتس سبريت ما الذي يسمى، لابد أن تظهروا هنا. لا تكونوا مثلا أنانيين. والفريق الذي يفوز دائما الفريق الذي لا يكون بينهم أنانية فقط. مثلا الكابتن صلاح الدين خلاص أنا أجيب الهدف، أنا بمشي من هنا، أنا بمشي من لا، لابد مع المشاركة الجميع. واضح؟ فهمتم؟ يلا بسم الله نبدأ.